يعني اريده يوم يقرشني مثلا، يقول لي هيك. ايش بيه رجلك وياك؟ ايش بيه؟ إيه، مو حار، مو حار، يعني نفس هذول الحارين كلش كلش، مو حار كلش كلش يعني. يعني مو حار. بارد رجلك بارد. بارد، يعني اريد اطلقه انا فاي فاي، يعني اكو مرة تقرص برجلي على مود بزني، يسوي لي شغله. ما اخوي، اشوف لي شاب حلو شايب، ما عندي راتب وعندي كل شيء وكلاشي، وما اريد شيء، ما اريد، بس كون شنو اريده؟ اريده حار حار حار، كلش حار. طبعا. إيه. طبعا هاي مناشده من الحجية لكم. اي، اروح تريد لها رجل. أروح تريد لهم. تطلق من رجلها وتريد لها رجل. واريد يكون الرجال يكون حار، يعني ما اريده فاهي. شلون ابو سعود؟ ابو سعود يا اخي فاهي كلش كلش فاهي، ما ينجرع ما ينجرع. حجية ايش تردين يعني؟ تردين لك واحد بصراوي من هذول؟